السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة، من قناة اثاث ثقة. خوتي كيما وعدناكم اثاث ثقة راهم مسلمين عليكم كاع من كبيرهم لصغيرهم. خوتنا اليوم درنا لكم هاد la vidéo مخصص ب les tables salle à manger. خوتنا راكم شفتوا معنا les modèles قدم، راح نوريكم ان شاء الله l'arrivage جديد خوتي، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. خوتنا بسم الله نتكلوا على ربي. خوتنا تبعونا، عندنا la table salle à manger هذه خوتي كيما راكم تشوفوا فيها، يعني تحفة ما شاء الله. la couleur تاعها wengé خوتي، pieds تاعها carré كيما راكم تشوفوا خوتي، design تاعها بزاف شباب. فيها كرسي تاعها en poignée هنا خوتنا كيما راكم تشوفوا inox، يعني حاجة شابه ما شاء الله. capitonnage تاعها في القاعدة وفي الظهر خوتي كيما راكم تشوفوا، les pieds تاعها من تحت خوتنا كيما راكم تلاحظوا، تحفة ما شاء الله و très très bien finie خوتنا. السعر تاعها 12 مليون و800 خوتنا. زيدوا نروحوا la table salle à manger هذه خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، جاية ال design تاعها بزاف شباب، la couleur كيف كيف مع الاخرى، وشنو في ال design مختلف شوية خوتنا. عندكم هذا الموديل تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا خوتنا. la chaise تاعها خوتنا capitonnage في القاعدة وفي الظهر تحفة ما شاء الله. ال tissu تاعها كاع imperméable خوتنا. السعر تاعها خوتي 13 مليون و800، عفوا 13 مليون و800 خوتنا. نروحوا la table salle à manger خوتي كيما راكم تشوفوا، la table salle à manger خوتنا تاع huit chaises هذه كيما راكم تشوفوا فيها métrage خوتنا منا لهنا فيها 2 متر 20 كيما راكم تشوفوا. ال ovale خوتنا معروفة في محل اثاث ثقة. la chaise تاعها خوتي design بزاف شباب كيما راكم تشوفوا، فيه القاعدة تاعها في ال marron خوتنا anti-tache تحفة ما شاء الله خوتنا. la chaise تاعها من تحت خوتي كيما راكم تشوفوا، عندكم فيها le retour على جال شاب جزائري كي يشبع يحب يجعلل. السعر تاعها خوتنا 14 مليون و800 خوتي. نزيدو نوريكم هذاك الموديل جديد خوتي، تبعونا. الموديل هذا huit chaises خوتي كيما راكم تشوفوا فيه تاع ال inox خوتنا، ال pieds تاعها carré كيما وصفنا لكم. la table الاخرى métrage برك يختلف خوتنا، وفي les chaises برك يختلف، la table هي هي خوتنا. عندكم قاعدة زجاجيه fumée كيما راكم تشوفوا خوتي، تحفة ما شاء الله في ال bronze. ال métrage تاعها خوتنا فيها 2 متر 12، 2 متر 12 خوتنا. السعر تاعها 14 مليون و800. جبنا لكم هذا الموديل خوتنا كيما راكم تشوفوا، la table toujours كيف كيف خوتنا، les chaises برك اللي راح يختلفوا خوتنا، وهذا الشيء كاع اللي جاكم وانتم اللي راكم رايحين تستفادوا خوتي. القاعدة تاعها خوتنا capitonnage، والظهر تاعها capitonnage، finition ما نحكيلكمش خوتنا. من الاحسن خوتي تزورونا المحل اثاث ثقة اللي راكم رايحين تزيدوا تستفادوا اكثر واكثر خوتنا. عندنا هذا الموديل جديد خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، la table كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله. ال design تاع six chaises، عندنا فيها six chaises وعندنا فيها huit chaises خوتنا، تحفة très très bien finie en hêtre خوتي toujours. la couleur تاعها wengé، عندكم capitonnage في الظهر وفي القاعدة خوتي كيما راكم تشوفوا، كرسي تاعها بزاف شباب. السعر تاعها خوتنا 14 مليون و800، 14 مليون و800، واصله 48 58 ولاية عفوا. جبنا لكم la table المحبوبة في محل اثاث ثقة خوتي، la table المحبوبة pieds carrés خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، هيا عندنا في محل اثاث ثقة في ال six chaises وفي ال huit chaises خوتنا. مرحبا بكم toujours عند اثاث ثقة خوتي كيما راكم تشوفوا. القاعدة تاعها capitonnage تاعها كاع imperméable خوتنا، من تحت خوتي finition. خوكم اسامة يوريكم finition ما تقلقوش خوتي، finition ما نحكيلكمش تحفة و très très bien finie خوتي. les pieds خوتنا كيما راكم تشوفوا، هذه الطابله صدقوني غير نحبها بزاف خوتنا. عندكم les retours في la chaise خوتنا، ال métrage تاعها 1 متر 60، السعر تاعها 12 مليون و800 خوتنا، 58 ولاية. زيدوا تفضلوا معنا، جبنا لكم هذا الموديل صدقوني يا خوتي غير la chaise تاعها غير تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا لهنا خوتي. القاعدة تاعها simili cuir كيما راكم تشوفوا خوتنا في ال noir، la table تاعها تحفة ما شاء الله خوتنا. السعر تاعها 12 مليون و800 خوتي، 12 مليون 800. زيدوا نروحوا la table iPhone، راهي دخلت في محل اثاث ثقة بقوة خوتي. la table iPhone كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا، la couleur تاعها شابه ما شاء الله خوتي، تحفة و très très bien finie خوتنا. السعر تاعها راهي معروفة خوتنا، la table iPhone عند محل اثاث ثقة 12 مليون و800 خوتي، بالنقل تاعها 58 ولاية خوتنا. la chaise تاعها très très bien finie كيما راكم تشوفوا خوتنا، فيها les retours تحتها، la chaise تاعها ب les lames تحفة ما شاء الله خوتنا. خوتنا هنا démontable، يعني باش تساعدكم في التسياق وكذا منها، وري لهم الاخ من تحتها هنا démontable خوتي باش تساعدكم في التسياق. نروحوا خوتنا la table pieds carrés في ال huit chaises. La table pied carré في Louis XVI كيما راكم تشوفوا فيها métrage 2 متر 20 خاوتنا. La chaise تاعها كيما تاع ال six خاوتي، تحفة ما شاء الله خاوتي. شوفوا الكرسي تاعها خاوتنا، صدقوني بالله غير ثقيل خاوتي، صدقوني بالله غير ثقيل كيما راكم تشوفوا، تحفة ما شاء الله خاوتنا. ب les retours لهنا خاوتي، les pieds تاعها carré خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها، تحفة ما شاء الله خاوتنا. في ال hêtre toujours en hêtre خاوتنا. السعر تاعها 14 مليون و800 خاوتنا. كنتم مع les tables salle à manger، ان شاء الله يكونوا عجبوكم كيما عجبونا حنايا خاوتنا، والفائدة تاعنا كاع كي تستفادوا نتوما. ومرحبا بكم في المحل اثاث ثقه، زورونا خاوتنا، وشكرا على المتابعة. واللي عجبوا هاد la vidéo ما عليه غير ب les j'aime و les commentaires خاوتنا، و partagez ال max. ما عليكم غير ب les abonnés في la page، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. يوم سعيد، سلام.